عسلامة الناس الكل. الفيديو هذه تخص les étudiants اللي يقراو en troisième année licence appliquée et particulièrement اللي يقراو الماتير comptabilité sectorielle bancaire. باش نجمو تتبعوا معايا لازم تيليشارجيو لي دو ليان اللي تلقاهم في الديسكريبسيون. في اللين الاولاني باش تلقاو لو كور نتاع سي محمد ناجي هرقلي، وفي اللين الثاني باش تلقاو دي بريز دو نوت عملتهم انا واللي لازم تتبعوهم باش نجمو تفهموا الفيديو هذايا. الفيديو هذه باش نشوفوا particulièrement le traitement comptable des crédits à court terme. لكن قبل ما ندخلوا في صلب الموضوع انا نشوف اللي لازم تفهموا لو بلان دو كور نتاعكم وتفهموا شنيا لي نوسيون اللي لازمكم تعرفوها واللي يخصوا البروميير بارتي نتاع الكونتابيليتي سيكتوريال بانكير. دونك اول حاجه باش تشوفوها هي 3 تيب دو كريدي. باش تلقاو اول تيب هو لو كريدي ا كور تيرم اللي هو تلقاوه سو فورم دافونس sous forme de prêt ou sous forme d'escompte de traite. Deuxième type de crédit, le crédit à long et moyen terme. Et puis, il y a trois types de remboursement. Le remboursement par annuité constante, le remboursement in fine du principal, ou le remboursement par amortissement constant du principal. Le troisième type de crédit, c'est le portage financement. Donc, une fois fait les trois types de crédit, باش يتعداو بيكم للكونسورسيوم بانكير. كونسورسيوم بانكير هو وقت اللي تلموا جروب تاع بنوك باش يعطيو ليني دو كريدي للكليون معين. دونك لي نوسيون اللي لازمكم هوني توليو تعرفوها هي الكود بار تريزوري، الكود بار ريسك، اش معناتها ان كونسورسيوم اكسيتيرا. دونك اون فوا فهمتوا الكونسورسيوم بانكير باش تتعداو للبارتي نتاع لي كليون دوتو. وهوني لازمكم توليو تعرفوا شنو البنكه لازمها تعمل اون فوا كو الكليون تاعها ولا عنده دي زيشيونس امبيي. لي نوسيون هوني اللي باش تعلموهم هي كومون كلاسي لي كليون من الكلاس دو 0 à 4 وكيفاش اون كالكول لا بروفيزيون بور ريسك بارابور للكليون هذا. اون فوا كملتوا البارتي نتاع الكليون دوتو باش تعداو للبارتي نتاع الريستركتوراسيون ولا النوفاسيون اللي هي شناهي. اون فوا كو كليون ولا عنده برشا دي زامبيي ودي زانتيري دو روتار ماشيين عليه، ينجم يمشي لبنكته ويطلب منها باش تعاود تعمل له ريستركتوراسيون تاع الكريدي نتاعو وتلم له القديم الكل في وسط ان نوفو كريدي جديد ملول بالكل. دونك هذه البارتي الاخرى اللي لازمكم تعرفوها في البارتي الاولى نتاع الكونتابيليتي بانكير. توا نفهموا لو تريتمون كونتابل دو لا بروميير كاتيجوري دو كريدي واللي هي لي كريدي à court terme. Donc cette catégorie de crédit ne dépasse pas généralement les 12 mois. و en fait كان تلقاو واحدة من الكلمات هذوما اللي باش نقولهم لكم توا في dans un exercice ولا في l'examen، اعرفوا راكم نتوما في une catégorie de crédit à court terme. الكلمات اللي تنجموا تلقاوهم هي كلمة avance، escompte sur traite ولا prêt à court terme. donc une fois لقيتوا واحدة من الكلمات هذوما اعرفوا راكم dans la catégorie هذي اللي نحكيو عليها توا. donc qu'est-ce qu'elle a de spécial cette catégorie de crédit à court terme? En fait dans le cas normal des choses معناتها dans le cas d'un crédit à long et moyen terme، وقت اللي انا رياض نمشي باش نتفاهم مع البنك نتاعي باش تعطيني 25 مليون، يبقى من الاول تمد لي 25 مليون ومن بعديك بعد مده تفهمنا فيها باش نرجع لها ال 25 مليون هذوما بلوس لي زانتيغي. فنفرض هذو زملين، لو كان في الجمله باش نرجع لها 27 مليون اللي هي متكون من البرانسيبال اللي عطاته لي الاول ولي زانتيغي. لكن دون ان كريدي ا كور تيرم وقت اللي انا نمشي نتفاهم مع البنك نتاعي باش تعطيني 25 مليون، ماهيش باش تمد لي 25 مليون من الاول، باش تمد لي 25 مليون الا لي زانتيغي اللي تخصهم اللي هما من الاول، تقصهم ديريكت معناتها من قبل حتى ما تمد لي الفلوس. دونك هذاك علاش يسميوهم هما انتيغي بريكونتي على خاطرهم يتقصوا من الاول. دونك هي هوني في الكام تاعنا البنكه باش تمد لي 24 مليون مثلا، وانا بعديك بعد المده اللي تفهمنا فيها لازمني نرجع لها ال 24 مليون هذوما بلوس لي زانتيغي دو فاسون اسكو السوم نتاع ال 24 مليون ولي زانتيغي تساوي 25 مليون. دونك هيكم شفتوا انتوما انا مشيت تفهمت على مع بانكتي باش تعطيني 25 مليون، اون فيت مدت لي 25 مليون الا لي زانتيغي بريكونتي هذوما. بعديك انا كي رجع لازمني نرجع له البرانسيبال اللي عطيتو لي هو هوني متكون ب 24 مليون، بعد رجع لها 25 مليون كل في الكل. une fois فهمنا سبيسيفيسيتي نتاع الكاتيجوري دو كريدي ا كور تيرم، لازمنا توا نفهمو كيفاش نحسبو لي زانتيغي بريكونتي نتاعها. دونك dans le cas normal معناتها نتاع كريدي ا لون اي موين تيرم، كيف البنك تسلفنا ان مونطون دو 25000 دينار avec un taux de 5%، et bien les intérêts annuels seront de 25000 fois 5% fois 12 douzième هوني اللي هي تعطينا 1,250,000.
Dans le cas d'un crédit à court terme, avec un montant nominal de crédit de 25 000 dinars, معناتها انت فهمت مع با نكتب باش تعطيني 25 مليون والبنك تقترح عليه un taux de 5%, sachant que الكريدي هذا باش ناخذه على مدة 3 أشهر يعني 90 يوم. En ce cas, il y a une formule spécifique qu'il faut appliquer pour calculer les intérêts précomptés. ماهيش نفس الفورمول اللي شفناها بكري في الكريدي à long et moyen terme اللي كنت تقول فيها. Donc il faut appliquer 25 000 fois 5% fois 90 divisé par 360 plus 5% fois 90 اللي هي تعطينا le montant total des intérêts précomptés على مدة 3 أشهر اللي هي هوني بقيمة 308,642 دينار. هوني كي نقول راهو 5% بربي فما عباد يغلطوا يكتبوا 5 لازم تحطوا 0,05 في الفورمول نتاعكم. Donc cette formule elle nous donne la totalité des intérêts que va générer ce crédit. Donc في الكام تاعنا le client qui باش يمشي للبنك باش يطلب un crédit court terme de 25 000 dinars, البنك باش تمد له من الاول 25 000 moins 308,642 dinars. Donc باش تمد له 24 691 dinars. Et بعديك au bout de 3 mois لازم يرجع لها la somme de 25 000 dinars كاملة. Donc هوني l'astuce اللي نجم نزيدها لكم en fait ريتو كان تاخذوا المونطون تاع 24 690 هذاك تضربوه فوا 5% فوا 3 دوزيام تلقاو اللي يعطيكم المونطون تاع لي زانتيغي اللي هو de 308,642. Je on a transformé le crédit à court terme en un crédit à long et moyen terme avec un principal de 24 690 et non pas un principal de 25 000 dinars. Donc, كان تحبوا تزيدوا تفهموا فاش نقول اغزروا للباج نمرو 2 نتاع لي نوت اللي انا كاتبهم. توا باش نبداو نخدموا في الاكزرسيس 1.1 نتاع الكور تاع سي هيرغلي واللي تلقاوه في الباج نمرو 21. انا ننصحكم اللي كل ما باش تخدموا ان اكزرسيس تاع كونتابيليتي سيكتوريال بانكير لازم تعملوا اون فليش كرونولوجيك اي كل دات تلقاوها في الاكزرسيس ولا في الاكزامان لازم تعرفوا وين تحطوها في الفليش كرونولوجيك هذايا، خاطر فوا عملتوا العمليه هذه الخدمه الكل سيتعمل كل شيء يولي ساهل من بعد. دونك تو ماذا بيكم تاخذوا الباج نمرو 3 من لي نوت تاع لي نوت نتاعي باش نجموا تبعوا معايا ونخدموا مع بعضنا الاكزرسيس هذا. هاي سيدي نبداو في الاكزرسيس. Le 8.1.1, la banque BBZ notifie à son client A la décision du comité de crédit portant ouverture d'une ligne d'escompte d'effet de commerce pour la somme de 200 000 dinars valable jusqu'au 31/12/1. Mais on y نجموا نفهموا اللي le 8.1.1 عندنا un engagement hors bilan, donc نمشيو نحطوا في الفلاش كرونولوجيك نتاعنا 8.1.1 engagement hors bilan قيمة 200 مليون. Le 1.4.1, le client A remet à l'escompte 3 traits pour les conditions suivantes. Valeur nominale des traits de 25 000, échéance 36, taux d'intérêt 5%, commission 2 dinars par trait. Mais donc on y نفهموا اللي le 1.4.1 صار un déblocage. Déblocage هذا بقيمة 25 000 dinars. ونفهموا زاد اللي le 36.1 لازم نرجعوا التوتاليتي نتاع الكريدي هذا. دونك لي دو دات هذوما لازم نمشيو نحطوهم في الفلاش كرونولوجيك نتاعنا. من فوا عملتوا الفلاش نتاعكم سايي on peut considérer اللي l'exercice تعمل. ما علينا توا بقى كان باش نحسبوا l'intérêt précompté على مدة 3 أشهر والفورمول ديجا بكري شفناها. نعملوا 25 000 fois 5% fois 90 divisé par 360 plus 5% fois 90 واللي هوني بالطبيعة تعطينا le montant de 308 dinars 642. Mais فما juste une petite parenthèse نحب نحلها على le petit tiré commission de remise à l'escompte de dinars. الحكاية هذه ما نحبهاش نفهمشكم، just تحب تحطوا في مخكم اللي راهي حكاية فارغة ما عندها حتى امباكت على الكريدي. just تعرفوا اللي الكوميسيون هذيا تمشي ديريكتومون في لي ريفوني نتاع البنك كونت سيت et en contrepartie في الديبي تقصها ديريكت هي للكليون نتاعها هذا. دونك هوني انا كونسيدير اللي سايي كمان ليكزرسيس ما بقى حتى شيء. ماذا بيا كان تاخذوا الكوريكسيون اللي عملها سي هيرغلي في الباج 23 وانا جو بريفير تصلحوا بالدوزيام التيرناتيف هكا تقراو
وزاد ماذا بيا كان تحطوا بحذاكم الباج نيميرو 3 متاع لي نوت متاعي باش تغزروا مليح للفلاش اللي عملتها. توا ما بقانا جوست كان نغزروا للفلاش اي كل ايفينمون يعرضنا سي كو فما اون écriture comptable à passer. دونك اول حاجه تعرضنا هي هوني فما ان انجاجمون اور بيلون دو 200,000 دينار. دونك هيك علاش هوني عندنا اون écriture نتاع ouverture de ligne de crédit بقيمه 200,000. بعديك لو 1 4 ان فما ديبلوكاج ب 25,000. دونك هيك علاش on a contrepassé الساعه l'engagement hors bilan بقيمه 25,000. وبعديك on a constaté المونطون تاع الكريدي اللي عطيناه للكليون السيد هذا. بيان سور هوني حطينا لو مونطون دو برينسيبال اللي هو 24691.358 خاطر هذاك الكليون شنو باش ياخذ في يده هو من الاول. بعديك هوني فما بتيت اكريتور نتاع الكوميسيون نتاع 6000. عايش 6000 خاطر هوني هو قالك 2 دينار باغ تريت دونك 2 فوا 3 تجيكم 6000. بربي حطوها دو كوتي الاكريتور ملازمش تمهمشكم. باهي عاديك هوني كل شهر باش نلصقولو كوت باغ نتاع لانتيغي معناتها 308 دينار هذوكم باش نقسموهم على 3 اشهر. سوبوزون مثلا احنا البنك هذايا عندها دي زاريتي نتاع لي زيتا فينانسي نتاعها مونسويل. دونك كل شهر تحب تعرف روحها اش عندها دي ريفوني واش عندها دي شارج. دونك هوني نعملو 308 sur 3 يعطينا 102 دينار. هيك علاش كل فان دو موا 34 ان 31 5 ان و 36 ان عندنا اون écriture de 102 دينار. باهي هوني في الكوريكسيون le 36 ان فما اون écriture بقيمة 17,000 دينار. بون العباد اللي جاتهم بيزار شوية الإكريتور هذايا باش نفسرها جوست ركزوا معايا مليح. احنا شعنا لو 36 ان في الفلاش كرونولوجيك متاعنا عندنا الفان دو كريدي عندنا ان رومبورسمون لازم سي الكليون يرجع لي 25,000 دينار هذوما اللي هما متكونين من برينسيبال 24,691 وما لي زانتيري 308. انا نحبكم فو سوبوزي اللي هوني ما صارتش المشكل نتاع لي زامبيي اللي موجوده في لينونسي نتاع ليكزامبل. دونك سوبوزون ما كتبهاش سيركلي او لانفورماسيون هذيك. دونك شنو نعملو هون l'écriture comptable اللي لازمها تتعدى جوست من بعد هكا لي 3 écritures نتاع constatation des intérêts. لازمنا نعديو كي تغزروا مليح في الباج 3 نتاع لي نوت نتاعي. l'écriture لازمها تتعدى هي نوستري في الديبي بقيمة 25,000 دينار وفي الكريدي نعديو 201 كريدي بقيمة 24,691 ونزيدو نعديو 207 في الكريدي بقيمة 308,642 قيمة لي زانتيغي. دونك هذه ليكريتور اللي لازمنا تتعدى كان جاي ما صارش المشكل نتاع لامباي. للعباد اللي تحب تفهم شنيا الحكاية نتاع ليكريتور نتاع 17,000 دينار ان فيت لازم تفهموا الفونكسيونمون نتاع الكمبيالة. سوبوزون انا رياض انا الكليون نتاع البنك هذايا وانا مشيت هزيت الكمبيالات هذوما. الكمبيالات هذوما ان فيت منين جاوني سوبوزون انا بعت لك ليك انت اكس من مارشانديز بقيمة 25 مليون وانت خلصتني بثلاثة كمبيالات المجموع نتاعهم 25 مليون والكمبيالات هذوما ما يدخلوا لي فلوسهم كان بعد 3 اشهر. لو كان اش عملت مشيت للبنك نتاعي خاطر معينيش باش نقعد نستنى 3 اشهر باش نصب الفلوس. مشيت للبنك نتاعي هزيت لها الكمبيالات قلت لهم نحب نسكونتيهم. قالت لي اوكي سيريال ها الكمبيالات نتاعك نسكونتيوهم لك اما راهو كان يرجعوا ان بي ديسي 3 اشهر راهو انت تتحمل مسؤوليتك مع الكليون نتاعك. احنا راهو باش نقصولك ديريكتومون من الكونت نتاعك وانت برا تفاهم معاه سيد الاخر الكليون نتاعك اللي هو انت اكس. دونك هيك علاش هوني اش قلنا هو في لينونسي قلنا فما 8,000 دينار رجعوا ان بي. دونك هيك علاش فما 8,000 كي نشوفهم تلقاهم ديريكتومون قصوهم عليا انا الكليون ديريكتومون و 17,000 دينار الاخرين تاع الكمبياله مريقلين ما فيهم حتى مشكل. هيك علاش تلقاهم متعدين في الكونت دي بي نوستري وكان تجمعوا 17,000 مع 8,000 تلقاو 25,000 دينار وبالطبيعة على سوم دي زانتيغي 308 دينار قسموهم بون سامبل ريغل دو 3 entre 17,000 و 8,000 ونستعملوا الانفورماسيون تاع 25,000. كان عندكم سؤالات نجموا تخليهم سو فورم دو كومنتير على الفيديو وميرسي بوكو
ومازالوا فما دي فيديو اخرين جايين ان شاء الله.